FM. الكلمة ليك. ضيفنا اليوم في الانترفيو الامين العام للاتحاد الشعبي الجمهوري الدكتور لطفي المرايحي. دكتور مرحبا بك. اهلا بك والساده المستمعين. دكتور نبداو معك في صلب الموضوع. كنت تقريبا من اكثر الامناء العامين للاحزاب في تونس اللي حكيت على الاقتصاد ونبهت من الوضعيه اللي باش نعيشوا فيها. تقريبا كل مره نستضيفوك فيها تكون جانب كبير من حوارنا على الاحوال ولا الاحداث الاقتصاديه خلينا نقولوا اللي ماشيه وتهز البلاد الى الهاويه. تقريبا وصلنا اللي حكيتهم 2015 2016 2017 قاعدين نعيشوا فيهم، كنا تحدثنا فيهم سابقا. الوضعيه هذه الكارثيه اللي وصلنا لها اقتصاديا. أنا سعيد أنه الخطاب هذا الاقتصادي ولا يستهوي بعض الناس. سمعت عديد الشخصيات بين الظفرين الوطنية اللي في بعض الإذاعات ومحطات ما فيهم عندكم أنتم هنا يظل الأسبوع الفرد جاء نائب من النواب، حتى الأمثلة اللي نعطي فيهم يستشهد بهم. يعني حاجة باهية أنه فما الخطاب هذا بدأ يلقى رواج، وأنه بدأت الناس تتحدث على الحمائية. خاطر وقت اللي كنت تحدث على البروتكسيونيزم أنا كانوا الناس تستغرب وتقول تحب ترجعنا للعهود الغابرة، لكن هذا مش مهم. الأهم هو أن وضعنا اليوم في حالة يعني نعرفوها الكل، حتى اللي ما يحللش يعني بالأرقام ولا بالتوجهات يعرف اللي هز القفة متاعه يفهم شنو هو الوضع. ثم حالة متاع خوف كبيرة، ثم حالة متاع انتظار عند التوانسة، وانتظار فيه ما فيش انتظار لشيء مفرح او فيه امل، بل بالعكس هو خشيه كبيره. اليوم الواضح هو انه الميزانيه هذه نتاع 2018 اللي جات، القانون المالي هذا جديد، ماهوش باش يفتح ابواب نتاع انتقال الى مرحله اخرى. يعني ما فيش ادوات اللي تعطي الاقتصاد انه يستعيد العافيه نتاعو. وهذا اليوم خلى انه عديد القطاعات والمنظمات المهنيه اليوم نحسوها ضد، عبرت عن استيائها من القانون هذايا وعن رفضها، ولا فتيل نتاع ازمه يعني اقتصاديه اجتماعيه في الافق. هذاك علاش احنا كاتحاد شعبي جمهوري البارح نظمنا ندوه صحفيه للاعلان على المقترح نتاعنا هو لا تي في سوسيال. واحنا نعتقد انه لا تي في سوسيال هو مخرج للازمه هذه اللي عايشينها توا. كنت تعاود تذكرنا بها شنو بالضبط؟ لا تي في سوسيال هي تي في يعني ان تقرر الحكومه تقرر الحكومه الاداء على القيمه المضافه، تقرر الحكومه ان تزيد بنقطه نقطتين ثلاثه حسب الحاجيات نتاعها. لكن اختلاف على التي في اللي تحب تزيدها الحكومه 1% ولا غيره، احنا نقولوا التي في هذه ما تتزاد كان على الشيء اللي اليوم تو في 18%. نجموا نزيدوه نقطتين ولا ثلاثه نرجعوه مثل حتى ال 21% مش مشكل. لكن الاختلاف فين؟ الاختلاف هو انه في نفس الوقت تجي للمؤسسه التونسيه وتقول لها باش نقص لك المساهمات نتاعك في السيانساس في الصناديق. انت كمؤسسه كنت تدفع كذا باش نقص لك نقطه ولا نقطتين، لكن ما حليناش الحل. انا جيت خاطر انا هذه اللي في الناس كلها لازم تتبع الغرزه باش تفهم. تبعني الغرزه هاي نتبع معك. تجي للمؤسسه تقول لها تنقص البارتيسيباسيون المساهمه نتاعك في الصناديق، وتجي للاجير كيف وتقول له تنقص بنقطه ولا نقطتين المساهمات نتاعك في الصناديق. الصناديق تقول القائل انت باش تقول راهي تشكو عجز وانت بتزيد تنقص لها في المساهمات، بتزيد تزيدها في العجز. نقول لك صحيح، لكن انا باش ناخذ لها ماك التي اللي زدتها ونحطها في الصناديق. تقول لي هكا زيت من كما يقولوا من الشلغومه حطيت في اللحيه. شنو اللي غيرت؟ اللي غيرته هو اني جيت للمؤسسه التونسيه وخففت عليها العبء. كردو وقت اللي نقصت لها من كلفه الانتاج نتاعها، نقصت لها من المساهمات نتاعها في الصناديق، انا خففت عليها العبء نتاعها. وهذاك التخفيف نتاع العبء ما خليتش الصناديق تغرق. خذيت من التي في وعطت نقطه مثلا، مهم 3 نقاط، خذيت نقطه حطيتها غادي. شنو اللي باش يجرى؟ باش يجرى انه المؤسسه التونسيه رغم اللي زدت من بعد التي في يقعد سعرها كما كان قبل ما نزيد التي في. فبالنسبه للسلع المستورده باش يولي السلع المستورده سومها عالي، خاطر هي ماهيش معنيه بحكايه السيانساس وغيره. السيانساس تاعها تخلص فيها في بلدانها، سعرها عالي المنتجات اللي جايه من برا، والمنتجات نتاعنا يقعد سومها كما هو. دكتور هنا كان فتولي خليني نكمل تولي فما قدره تنافسيه من حيث الثمن بالنسبه للمنتوجات الاجنبيه. وكيك اعطينا المؤسسه التونسيه قدره تنافسيه، خففنا عليها الحمل
واعطينا قدره شرائيه للعامل به. واعطينا نقطتين اللي بقاو نتاع التي في اللي بقاو الاخرين يمشيوا في موارد الدوله باش الدوله تكون بها الميزانيه نتاعها، فالناس الكل فرحانه. اي لكن هذا ساسيبوز وانه التي في نتاع 18% كان المنتوجات اللي تجي من الخارج، ولا سو ني با لو كا؟ لا مش كلمه. وثانيا التي في شكون يتحملها الشاري الوكال. دونك تقول لي انت هاو كان نربحوا انا باغ اكزومبل لو سالاري مثلا شهر نربحوا باغ اكزومبل باش نقصوا 1 ولا 1.5% من المساهمه نتاعو اللي هي 8.75 ولا قداش، لكن ان ميم طون هاو باش نثقل عليه سورتو باش تولي 3%. معناها لو برودوي 3% كي تاخذوا في البرودوي دو كونسوماسيون كولونت اون اكسبونسيال يولي حاجه كبيره. اي انت الحاجه الاولانيه التونسي هنا باش تعطيه الخيار بين منتوج تونسي ومنتوج اجنبي، وهنا اذا كان هو مشى المنتوج اجنبي عاد يتحمل. لا متفقين معطيني في 18% اللي هي تهم التونسي. لي زانترون ما يهمش، يعني هو انه السلعه كي باش تدخل في تكلفه المنتوج المحلي ماهوش مشكل، على خاطر قلت لك المنتوج المحلي ماهوش باش تغير سومه النهائي اللي يمشي للمستهلك للوكال ماهوش باش تغير، بيسكو كلفه الانتاج نقصت. يعني الشيء اللي كان ينتجه المحلي يعني تقول انت لي 3% نتاع زياده في التي اللي هما ينعكسوا على لو بري نقصناهم في لي شارج دو بيان سور لي شارج هذوك معناها تقول 3% زدناهم لحين مثلا 2% للاعراف و1% للخدامه. دونك سي ان ارجون باش يتهز من تيتر يمشي تيتر، وبعد تقول انت نواجهوه بطريقه فوالا. وهذا يزيدنا حاجه اخرى، يزيدنا اذا كان ثم منتوج قاعدين نصدروا فيه يولي ارخص زاد للتصدير، فهو عنده قدره تنافسيه من حيث السوم. الله يبارك. بون سا بو سوتينير كوم ابروش ايكونوميك بوركو با، خاصه وانه حكايه توازنات اون فان دو كونت ديما نحكيو على ديزيكيليبر. ثماش ديزيكزامبل ايكونوميك ثم في الدنمارك هذه عملوا فيه من 2007، المانيا تعمل فيه من 2010، فرنسا تحدثوا عليه برشا ما خذاوش الكوراج من توا باش يعملوه. هذه هي المخرج بالنسبه لهم، هم باش يعطيوا قدره تنافسيه للسلع نتاعهم قدام السلع الصينيه وغيره. احنا هذا بالنسبه لنا نحن مخرج باش المؤسسه نتاعنا نحميوها، باش نعملوا تعرف اللي الاتحاد الشعبي الجمهوري تعرف سياسته هو في الاقتصاد على الاقل توا يقول لك نعملوا بروتكسيونيزم. هذه طريقه دو فيغ دو بروتكسيونيزم، هذه باش نحمي المؤسسه التونسيه باش ندعمها على حساب المنتوج الاجنبي. وشوف الحيله فين؟ الحيله اني خلصت العجز نتاع الصناديق نتاعي منين؟ على ظهر التي في نتاع السلع الاجنبيه. اي باهي على ظهر الاجانب. ثم سؤال اخر دكتور خاطر ايكونوميك تري بوانتويل. كان نجيو ناخذوا باغ اكزومبل الاحتساب الانتريك نتاع العباد. العباد يخدم 30 سنه في سي اس ويعيش 30 سنه من بعد 25 سنه اكثر واحد. موجوده باش تحتسب على لا موين نتاع الكوتيزاسيون نتاعو. دونك الكوتيزاسيون نتاع الباترون نتاعو هو اذا كان باش ينقصوا فيها ما باش ينقص في من بعد في الجلايه اللي باش ياخذها، علما وانه الجلايه ياخذوها العباد عاده اقل من اللي كانوا يصوروا فيه. هما تتحسب على لي سالير اللي خذوهم، مش على الفلوس اللي حطوها، هما تحسبوا على لي سالير. لكن الموضوع نتاع الصناديق الحل اللي اقترحته الحكومه توا انه التمديد في سن التاخير في سن التقاعد ويزيدوا في المساهمات في الصناديق، هذا حل راهو ماهوش فيابل، هذا لاجل ما ومن بعد تتجاوز الاحداث. الحل الوحيد وهو نفسه مش حل المشكله حسبه نفسه. الحل الوحيد لمشاكل تونس هو استعاده النمو. كانك بالنسبه للتشغيل الحل هو استعاده النمو، كان بالنسبه للصناديق هو استعاده النمو، كان الماليه العموميه واستعاده النمو. ما ثماش. احنا مع الاسف الحكومه تخلي في المشكل الرئيسي، يعني كما الانسان اللي طاحت له حاجه في الليل، ضاعت له حاجه في الليل، خلى البلاصه اللي تحت له فيها الحاجه هذيك ومشى الاول انبوبه شاعله يلوج عليك الحاجه اللي تحت له. هذا اللي قاعد صاير للحكومه اليوم. ثم سؤال، اليوم كان ناخذ الميزانيه تقريبا توا شفنا الصيغه النهائيه نتاعها 36 مليار دينار. نعم. ومداخيل الدوله 23 مليار دينار. نعم. 16 مليار دينار مش موجود. نعم. وحتى الاقتراض ما ينجمش يجيب 16 مليار دينار، الاقتراض الداخلي والخارجي. حسب عليك لو كان انتم جاء عندكم توا الديماند بخلاف الاقتراح نتاعكم، لان الاقتراح هذا يتطلب كذلك اعاده رؤيه للكونتابيليتي بوبليك وغيره، ينجم يتطلب وقت. حسب عليك كيفاش نمولوه من الجاب هذا نتاع 16 مليار دينار؟ هذا الاقتراح نتاعنا ما يتطلبش وقت، اللي اكزيكوتابل تو سويت. لكن التمويل هذايا اللي حبيت نقول ساعه قبل ما نقول لك كيفاش احنا رؤيتنا للموضوع هذايا، ريت انت موضوع نتاع النقص في الميزانيه، في تمويل الميزانيه اللي هم حاطينه حوالي 10 مليار دينار، فيهم 8 اللي هو اقتراض خارجي او خدمه الدين السنه قداش 8. يعني حساب شنو معناها؟ كان واحد متدين من البنك
وجاء وقت باش يخلص الدين نتاعو مشى لبنك اخرى تسلف منها باش يعني شاشيت هذا على راس هذا. يعني هل ترى هذوما الناس اللي يحط في شاشيت هذا على راس هذا عنده مستقبل؟ هذا اموره ماشي بي سولفابل، لازم ندفعوا الفلوس اللي خلينا شوف على خاطر هي فيها اصل وفيها سيرفيس. لا ما قلناش سولفابل ولا مش سولفابل، ما قلناش احنا عندنا كلمه ولا ما عندناش كلمه. انا نتحدث فيك كتوانسه، نتحدث لا الاختيارات بالتفكير، اما نحكيو على لو فيت اكومبلي. يعني لو فيت اكومبلي انا ماشي معاك انه ثم 8 مليار دينار ثاني مصاريف نتاع الدوله السنه باش تمشي في السيرفيس دادات. اتفقت معك وسي غراف. سي تري غراف. خاطر لو بلو غراف اللي اكثر من هذا هو انه يجيو عباد ويبداو يتحدثوا على الدات ويتحدثوا على الدين، ديما يحبوا يقارنوه بالناتج الداخلي. هذه غلطه كبيره ما لازمهاش تتقال. يعني ثم عباد اللي يعتبروا ناس يفهموا في الاقتصاد وكذا ويجيو يقولوا الكلام هذا، سا سي اون ايرور مونيمونتال. راهو الدين يقارن بموارد الدوله، وموارد الدوله هي الموارد اللي جايه من الجبايه اساسا. يعني انا باش نعرف روحي هل ترى الدين هذا نجم نتحمله ولا ما نتحملوش، هو نعمل 8 نقسمها على 23 قداش يجيني قرابه 37%. اذا كان فت 20% راهو لا ديت دوفيان انسوتونابل. لا ديت نتاعنا اللي انسوتونابل. علاش انسوتونابل؟ خاطر اليوم باش نخلصوها ندينوا من جديد باش نخلصوها. مي سو ني با اون ديت اوديوز، ما نجموش تراجعوا عليها. لا هذه كلمه لا ديت اوديوز سي نوتر افير. مي ثم نجموا راهو ثم بلدان عملت اون اوتر ديسكسيون دو لا ديت اللي هي الارجنتين. تتفكر انت ازمه الارجنتين ايش عملت؟ الارجنتين لقات روحها بركه، عيطت قالت ما عادش مخلصها. يا ولدي كيفاش ما تخلصش؟ قال ايش نقول لكم؟ تحبوا تخلصوا تفضل. انا راهو بالنسبه لي الدولار يساوي 30 سنت. اللي يحب ياخذ على مقابل الدولار 30 سنت يتفضل، اللي ما يحبش ياخذ انا مرين ما عادش نجم نخلص. دو توت فاسون المشكل في تونس هو اليوم هذا كله راهو ماهوش مستعصي، والحل نتاع تونس راهو باش ما نقولش بسيط نقول سهل. الحل نتاع تونس هو انه نعملوا دو بروتكسيونيزم، نحميوا المنتوج الداخلي. لو كان نحميوا المنتوج الداخلي، لو كان يخرج يوسف الشاهد اليوم في الليل مع 8 نتاع الليل ويقول مش هات لي بتيت ميزور بعض الاجراءات البسيطه اللي خذوها في القانون تاع المال، لا دو فيريتابل بروتكسيونيزم. يقول راهو كل ما يخص الجلود والاحذيه راهو ما عادش يدخل، كل ما يخص الحوايج راهو ما عادش يدخل، كل ما يخص لاغرو اليمونتير راهو ما عادش يدخل، كل ما يخص الصحن والفرشيطه والصابون والشامبوان ودرا شنو ما عادش يدخل. بصريح العباره توا غدوه يصبحوا الناس مخرجه الفلوس وتصرف فيهم وتستثمر، واذا كانت غدوه تدور العجله، بعد غدوه نخلقوا النمو ونخلقوا التشغيل ونخلقوا الاستثمار. ما عادش نحتاجوا لحد حد وما عادش نحتاجوا باش ندينوا. دكتور سامحني نقعد في حكايه الموارد الذاتيه. مثال نرجعوا لسفيان بعد الاخبار نتاع 8:30 ومواصلين في حوارنا مع ضيفنا اليوم الدكتور لطفي المرايحي باش نواصلوا معاهم جلنا باش نفركوا رومانه سياسيه ولا اقتصاديه مع الدكتور لطفي المرايحي ضيفنا لليوم. تسويت تجيكم ايناس بوحبيب في ثاني المواعيد الاخباريه بعد الاخبار الرياضه في كاب سبور، ومن بعد مواصلين حوارنا مع ضيفنا اليوم الدكتور لطفي المرايحي. والدوزيام بارتي من الانترفيو اليوم كنا وقفنا سفيان بن فرحات عن المعطيات الخاصه بالميزانيه بالطبيعه والدفعات، لو كان ترجع توضح لنا. بون توا كنا نحكيو مع في الاوف هذاك لا معناها كنا نحكيو في الانترفيو، لكن انا عندي سؤال حول معناها بون هو قلت تي في سوسيال سي اون امبوز كي سوتيان. ماذا بينا في نفقات التنميه؟ هنا باغ اكزومبل شوفوا نفقات التنميه السنه 5743 مليار، الوغ كو نفقات التربيه كانت 5422 مليار عام 2016، توا 2017 5700 مليار، توا 5743 مليار. لكن كان نشوفوا الدين العمومي خدمه كانت 5198 مليار عام 2016 وصلت 7972 مليار توا. اسكو الاقتصاد التونسي اقتصاد اكسترافيرتي؟ نفقات التنميه هي المشاريع الكبرى اللي تعملها، اسكو اقتصاد مبني على التمويلات الخارجيه؟ ساعة الحاجه الاولانيه اللي نحب نقولها الميزانيه كلها هي كلها راهي نفقات تنميه. خاطر تجيو جماعه يقول لك شهري ودرا شنو مشاو شهري ما مشاوش تنميه. راهو النفقات الكل فرنك يتصرف راهو نفقه التنميه، راهو من غير كونسوماسيون ما فماش برودكسيون، فماش انتاج. اذا كان انت ما تستهلكوش المنتج ينتج لشكون؟ دونك الفلوس هذيك كلها نفقات تنميه. وراهو كي تجي انت حتى تعمل نفقات تنميه باش تبني باش تعمل اوتوروت مثلا، في الاخر يوفى شهري في جوب الناس. دونك سي ان فو بروبليم. لو بروبليم وينو المشكل تاع الميزانيه هذه واللي قبلها واللي غيره؟ هو الكوفيسيون ملتيبليكاتور دو بودجي.
خليني نفسر العباد اللي تسمع فيها. وقت اللي انا نحط فلوس في جيبي راس الشهر نصرفهم ما يبقى لي حتى فرنك الا غالب مشاو عليا. الدوله لا، الدوله كي مفروض تصرف الميزانيه نتاعها الشهر اللي من بعد يرجع لها منها طرف، هاو يرجع لها التي في هاو يرجع لها غوتونيو لا سورس، هاو يرجع لها معاليم اخرى. تعاود تزيد تصرفهم، يعاودوا يدوروا، يعاودوا يرجعوا لها منهم، وهكذا. مفروض في اقتصاد متوازن يدوروا ساعات 5 مرات. وقت اللي تبدا الشيء اللي قاعده تورد فيه من برا يمثل 20% من الشيء اللي تستهلك فيه، يولي عندك كان دورتين بركه نتاع الفلوس. وقت اللي نوصلوا احنا 50% من الشيء اللي نستهلكوا فيه قاعد جاي من برا، الفلوس هذه تدور مره بركه وتقف. وهذا اللي صاير، هذا اللي صاير. هذاك علاش الميزانيه نكبروا فيها، زادت من عهد بن علي لتوا قرابه 60%، لكن ما دورتش الاقتصاد. علاش؟ على خاطر قاعدين نصبوا فيها في جيوب البراينيه بالتوريد اللي قاعدين نعملوا فيه. وقاعد نسمع في عباد تقول ونسمع دو نامبورت كوا، راهو ساعات تسمع في حكايات والاعلام هذا اللي هو باهي رحمه لكن نقمه. علاش؟ على خاطر سي اوفير اوز انتيليجون كوم او ديبيل. وتسمع لا الغالب مش عيبكم، قلت لك نعمه كيما ديمقراطيه باش نقولوا لا سي دو لوجينيزم معناها. لا سيدي ما قلناش احنا هذا بكل يعني كيما الديمقراطيه. عندنا الاسلاميين يجي وعندنا الليبراليين يجي وعندنا على غالب اون بو با اكزيجي دو تو الموند كي سوا انتيليجون. لا خلينا نكمل. نمشيو للبوب 30 ثانيه ونرجعوا ضيفنا اليوم نعاودوا نرحبوا به بالطبيعه الدكتور لطفي المرايح الامين العام للاتحاد الشعبي الجمهوري. ونواصلوا معك دكتور. اي انا حبيت نقول انه وقت اللي تبدا تشوف جي بيردو لو فيل لا قلت انت معناها كنا نحكيو على معناها ثم ناس يقولوا نابورت كوا وتقول الاعلام يستدعاهم. الاعلام لا الاعلام اللي يستدعاهم بطبيعه الحال الاعلام يفات ديسكريميناتوار. لا قلت سي ان دي ترافير كيما لي ترافير دو لا ديموكراسي. الناس كل تصوت وكل حد يصوت في حد عقله، فهمت؟ كيما في الاقتصاد ولا قدام الميكروات يتكلم كيما الناس كيما تحب. هي قلنا زدنا في الميزانيه اكثر. خلينا نحلوا القوس هذا. هو الدكتور الملاحي يقول وانه ضحيه الاعلام. لا معناها ما يستدعوش لا سيدي جو نسي با ان فيكتيم دو ريان دي تو. انا كنت لبرا كنت نقول لك، قلت لك انا راني نكتفي بالطرف اللي عندي كاميرا نصور فيها نهار الجمعه في الليل كما اليوم كل جمعه. ونعد محاصره ليكم. خليه يحاسروا ويجيو بعد يتكلموا كلام يهوني مش مشكل. لا مش مشكل. تو مش هذه. انا شخصيا اللي حتى دي فيديو تاع ستك انت بون احنا اون فوز توجور انفيتي او كان بروبليم ان تو كان كيما كونسيرن كنت ديما ضيف عندي وتجي في كل وقت ما عندي حتى مشكل. اما انت تقول وانه معناها ثم نوع من الاعلام كي ايفيت باش يستدعوا. مش انا نقول سي لي شيفر يقول 4 سنين ما دخلتش موزايك، 4 سنين ما دخلش شمس. ليش حاب انا نعرف 4 سنين ما دخلش الاذاعه القناه الوطنيه التلفزه. قداش من عام ما دخلتش القناه 21 القناه الثانيه. قداش نحب نقول لك شنو الحوار التونسي قداش من عام ما دخلتوش. شنو اللي تحب نقول لك؟ هذا هو الواقع. مانيش وما نقولش راني محاصر، ما نقولش راني ضحيه. انا هذا ساسي دي في. علاش هذا علاش؟ على خاطر يمكن انا قاعد جو سوي ان تران دو دير جو سوي ان تران دو دير دي ديبيليتي ولا بتاتر خاطر حزبي ما عندوش تمثيليه. Ne prenez pas la chose comme ça. انا راني جو فوتون اون بيرش. لا مش انت باش تحكي سيادتك على باغ اكزومبل كيفاش في الاعلام الديسكور نتاعك انت ما يعجبش بعض الناس ويتفاداوه. هذايا معناها ان شاء الله هم يتفاداوه على خاطر ان شاء الله يتفاداوه. احنا كونت اون ايتي سوليسيتي ولا احنا نعرفوك ونحكيو معاك وغيره نحبوك تعبر انت على رايك لانه عندك وجهه نظر وعندك ديزابروش ومحترمه جدا. اي دونك علاش المشكله هذه معناها بور نو سي ليفيدونس كو فو بارلي دو. تقول لي انا 4 سنين ما دخلتش قناه معينه نفهمك. تو سي سفيان اش تحب نقول لك؟ انا جو نسوي با لا بور بلورنيشي. انا هنا باش نعطي وجهه النظر نتاعي. وانا نتصور انه شنو علاش الاعلاميين الاخرين علاش القنوات الاخرى ما تعيطليش. هي لا محاله اولا حره الساعه. الحاجه الثانيه ما نعرفش علاش، يعني السبب ما نعرفوش. جو نسوي با سوبوزي لو سافوار. هما يعيطوا وثم ناس تقول لك عيط على خاطر بتاتر انت انا ما نعملهمش. الانسان حر بالطبيعه. نشوف موضوع اخر. خلينا نقدموا سفيان ونحلوا الملف. ما عنديش حتى فكره. ملف السياسي. انا نجم نقول لك انه اقتصاديا او نحكي لك وضعة البلاد. انا بالنسبه لي البلاد ماشيه في ثنيه مش باهيه. انه رئيس الحكومه اللي موجود توا سي ان بتيت اماتور
يعني الشخص ما عندوش الحجم الكافي، ما عندوش رؤية بالكل، وأنه لكن وضعنا ماهوش معنا مستعصي، وضعنا ينجم سمحوا لي ممكن. ايوه السلاح الاولاني، الحركه الاولانيه هي انه البلاد هذه تحافظ على النسيج ما تبقى من النسيج نتاعها الاقتصادي وخاصه الصناعي بحمايته من غزو المنتوجات الاجنبيه. وهذايا يتطلب سياسه حمائيه واضحه. ثم زوج ولايات سيد امين عام الاتحاد الوطني الجمهوري، نحب ثم حاجتين. اي اتحاد الشعب الجمهوري. اولا يحكيوا على تمليك الانتقاد، يظهر لي بالتي في سوسيال انت تقول لا ماذا بيا تعطينا شنو رايك في هذايا. وثانيا الشركات الوطنيه، ثم ناس توا يقولوا الحل هو نبيعوا شركات وطنيه او نبيعوا عديد من الشركات الوطنيه، ثم يقولوا ثم شركات وطنيه كي تباعت تحسنت ولات باهيه ونقصت في الشارج ديبوتاسيون حققت البينيفيس كبار. ماذا بيا تجاوبني على زوج نقاط هذه على خاطرها لي شيفو دو باتاي نتاع الحكومه هذه. لا هي الحكومه هذه مستعده باش يعني معناتها قبل شنو كانوا يعملوا هما من 2011 يتسلفوا في الفلوس باش يعملوا ميزانيه، تو ما عادش ينجموا يتسلفوا فلوس، تو ولاو يدخلوا في تسميه بارتناريا بيبليك بريفي. انا نطلب من الناس ان يدخلوا على الانترنت ويشوفوا الرابور نتاع السيناء الفرنساوي في 2013 على البارتناريا بيبليك بريفي وشنو النتائج نتاعو، يعني شنو كيفاش يقدروه. البارتناريا بيبليك بريفي هو راهو لي كونسيسيون هما اللازمات اللي دخلوا فرنسا لتونس من خلال الخط نتاع تونس نفيذه اللي عملوه، يعني باش دخلوا به الفرنسيس. الحاجه اللي دابور شنو المشكل نتاع البارتناريا بيبليك بريفي، يعني الشراكه ما بين الخاص والعام. اولا الخاص ما يمشي كان الحاجه اللي هي مربحه وهذا طبيعي، فالخدمه العموميه لو سيرفيس بيبليك هو فيه بلايص رابحه وبلايص خاسره وشيء يهز بعضه. هما ماهوش في عمره ما باش ياخذ لك بلاصه اللي هي ماهيش رابحه. دونك اذا كان عندك خط نتاع ترينو باش ياخذ لك كان الترونسون اللي هو رابح، خط نتاع اوتوروت ما ياخذ لك كان الترونسون اللي هو رابح. دونك هذا ما يمشيلوش، شكون باش يقوم به؟ الحاجه الثانيه اذا كان حاجه رابحه مش الدوله اولى بها تقوم بها هي؟ ايوه البي بي بي بيهمش كان الاجانب. لا جوستومون ما يهمش كان الاجانب، حتى كان توانسه ماهوش مشكل، الاجانب ولا توانسه كيف انا نقول لك هذه خدمه عموميه، شكون باش يقوم بها؟ ثم انا الاجانب زاد ينجموا يتخباو وراء التوانسه ثم يدخلوا في شراكات مع التوانسه وما ذلك. فوالا دونك هذا المخاطر. واذا كان رابحه علاش ما تعملهاش الدوله؟ الرابحه علاش نعطيو فيها للخواص نعملوا فيها؟ علاش ما تكفلهاش الدوله؟ غدوه اليوم توا مثلا شوف التريسيتي عند الفرنسيس وقت اللي خوصوه شنو كيفاش ولا الاسوام نتاعو. شوف السكاك الحديديه عند الانجليز كي تخوصت كيفاش الاسوام نتاعها ولات غير متحكم فيها. هذا هو اللي مشكل. يعني احنا راهو البلاد هذه ماهيش جايه من عدم، ماهيش ورقه بيضاء تكتبت في 14 جانفي 2011. البلاد هذه عندها مسار كان موجود قبل في عهد الاستعمار، لكن خاصه مع الاستقلال كانت تاسست على اساس انها دوله راعيه. دوله راعيه لازم ما نخافوش من الكلمه، عندها بعد اجتماعي كبير. البعد الاجتماعي اليوم ما تجيش انت تقص الكوردون امبيليكال وتقولوا فاد البعد الاجتماعي والدوله باش تزيدها على المجالات الاجتماعيه. وحتى الاقتصاديات الليبراليه كما الانجليز اللي تو عندهم دوله راعيه في قطاعات معينه وتدخل الدوله كم ريجولاتور، لكن عندهم السمول جوفرمنت. هذا الفرق اللي لازم نفهموه. هما ذوما البلدان الانجلو ساكسونيه والشيء اللي دعيتنا به لافامي توا سي لو سمول جوفرمنت، سيتادير انه الدوله تنكمش على نفسها، تولي عندها مهمتين كهو، المهم نتاع القضاء والمهم نتاع الامن، والاخر كله. تشوف الصحه اللي موجوده في انجلترا شيء حشم، يعني الناس تقعد ب3 و4 أسابيع واكثر باش يداويو. فانت معناه علاش؟ شوف التعليم كله خاص، عندك فلوس تقرا ما عندكش ما تقراش. الخوصه نتاع النقل رجعوا كما دينا في معناها الترينوات لا سوفريسا. بالنسبه لك البي بي بي، هل انه القطاع الخاص خاطر ثم زاد يقولوا وانه التنميه تكون في بلدان وقت اللي القطاع الخاص يولي هو اهم مستثمر في البلاد؟ لكن احنا في وضع اللي لازم القطاع الخاص يطمئن على المناخ العام، يعني انه يحس انه غولانس، لانه القاطره هي النشاط، يعني الانفاق العمومي هي القاطره اللي تجر الخاص، اللي تعطيه طمأنينه وتعطيه شيء تشعب شيء من الاستقرار. هذا مش موجود. يعني الموضوع ما هو سياسي في تونس، راهو كما يحبوا يصوروه. ما عندنا حتى مشكل سياسي. اليوم السلطات الكل في يد الباجي قايد سبسي. اليوم الباجي قايد سبسي سلطاته اكثر من بن علي. سي ان سوبر بريزيدون. علاش اكثر من بن علي؟ خاطر بن علي كان على الاقل عنده السلطات الكل في يده عصا، والناس الكل تشهر به ديكتاتور.
حتى في الجرايد في الحل. توا احنا السيد عنده في يده السلطات الكل بمقتضى القوانين يدخل فيها كما يخرج كما يحب هو كما باسون دون لو. وقال شنو؟ قال ديمقراطيه وتكلموا كما تحبوا. ونجي انا هنا نقول كما نحب. تحفظات على التوافق هذا بين النهضه والنداء. شوف انا بعد بيان كذا سي دو كونتر سونس، وهذا لازم مشاكلنا احنا اليوم الموجوده. يعني انت هل التوافق هذا اللي هو علاش احنا ضده؟ الناس وقت اللي دعاوهم باش يصوتوا من الاول يصوت لهذا ولا لهذا باش يخلقوا اغلبيه ويخلقوا معارضه، لانه هذاك هو الديمقراطيه. يلزم معارضه فاعله وقويه باش تقف. فجاوا الناس بعد ما صوتوا هذا ضد هذا يلقاهم الزوز مع بعضهم. المعارضه ويني؟ ما بقاتش فما معارضه. دونك فما كان سلطه ولا معارضه لا شيء. لان المعارضه الحقيقيه وين تصير داخل قبه البرلمان في مؤسسات الدوله. وين ولات تصير المعارضه؟ الاعلان عن جبهه برلمانيه. وين ولات تصير المعارضه توا؟ ولات تصير في الشارع. ثم اعلان عن جبهه برلمانيه وسطيه تقدميه داخلين فيها عديد الاحزاب. هل تنجموا انتم تساندوها؟ هل الجبهه هذه على اسس اقتصاديه شنو تقترح بالنسبه للتوانسه؟ هل هذه خاطر ضد النهضه ولا ضد النداء ولا ضد شنو؟ هذوما المشهد السياسي الكل الموجودين كي تعجنهم الكل مع بعضهم، الكلهم تعجنهم مع بعضهم. سمعتش اون سول بروبوزيسيون في مستوى التي في سوسيال ولا مستوى البروتكسيونيزم. فماشي شكون عنده مقاربه اقتصاديه للبلاد ولا يقول لك هاو الحل كان ناخذ السلطه اليوم هاو شنو نعمل انا غدوه. افاق عندهم برنامج. شنو البرنامج الاقتصادي؟ سي 10% دامبوزيسيون بور تو الموند. سي هذا بتاع اسمه في ميلتون فريدمان. هل نجم نقولوا باش ب 10% نتاع افاق باش يمول التعليم والصحه والقضاء والامن، باش يمولهم ال 10% نتاعو. ثم المامبوز انا الزوالي والاخر الماركانتي ب 10% كيف اون امبوزي دو لا ميم فاسون اون فا افوار لي ميم ريفونو بور ليتا. شنو الحديث هذايا اللي ناقص شطرو؟ يعني هل نجم نقولوا انتم الى حد ما زالت تعارضوا المعارضه لانها انكونسيستونت؟ احنا ما نعرضوا حد. احنا نون بروبوز. احنا قوه اقتراح. احنا اقترحنا منذ 6 سنين، كان سمعونا منذ 6 سنين رايت البلاد ماشي الوضعيه. والسيد رئيس الحكومه يقول حتى حد ما عطاني برنامج ولا خرجنا له الوثيقه ونشرناها على الفيسبوك وعلى الانترنت اللي احنا من 7 ماي بعثنا له كما بعثنا للصيد قبله المقترح الاقتصادي كله. واذا كان هو ما قراهوش يولي معناها. هل انتم حاضرين انتخابات بلديه؟ بقدر المستطاع، يعني بقدر المستطاع عملنا بعض قائمات وقاعدين نحاولوا نحضروا قائمات اخرين. بعض قائمات كنا باش ندخلوا ب 17 قائمه في المره اللي فاتت ونحاولوا نكبروا فيهم شويه. الوضع يعني وين اساس دكتور ملاح؟ والله عندنا في تطاوين، في بني مهيره، في بنزرت، في العاليه، في تونس، في المروج، في 60 تونس كبرى معناها. تونس كبرى اي يعني ب 60 قايمه فيها 60 اي نتاعنا. نتاعكم انتم يعني مش في تحالف؟ لا ما حتى التحالف او مستقلين. لا ما عندناش، كلهم تاعنا باسم كلهم باسم الحزب. ما حاضرين كنتوا قايمه تنجموا تقدموها اذا كان وقعت انتخابات في 25 مارس؟ حاضره ليك بوكلي. احنا بعثنا الليزين مستائين من التوخير، وحبينا انه زاد لي دوكيمون تاعنا حاضرين، ما قلناش عاود حضر لي دوكيمون من جديد. هل حسب رايك ثمانيه باش ما نقوموش بانتخابات بلديه؟ يظل لي النيه موجوده. يعني الوحيد اللي حريص على الانتخابات هو حركه النهضه، لان هي قدام طريق مفتوح تعتبر. ويظل لي الاخرين كلهم يحبوا يتعدوا بالتشريعيه والرئاسيه قبل. وزاره الصحه الى حد الان نجم نقولوا تم تعيين وزير بالنيابه. هل تتحمل الصحه معناتها وزير موش بلان طون اللي هي بالصحه؟ تشوف وزاره الصحه الفيجات ثم صحه عموميه. يعني التوانسه يعرفوا كي التوانسه مساكن اللي ما نجموش يمشيوا للخاص. هاكا الصحه العموميه هو المثال نتاع المرحوم سليم شاكر، هذاك الصحه العموميه. وانا قلت قبل 3 أسابيع في قناه اخرى، قلت لهم راهو ما تقاس في الصحه العموميه بعدد المستشفيات ولا السبيطارات، ولا تتقاس بوقت الانسان تصير له ازمه كيفاش يلقى طبيعه الخدمات وفي سرعه الخدمات اللي يلقاها. هاو وزير الصحه ما لقاش ان سيرفيس بور لو ريانيمي لادمتر رابيدمون ايتا دورجونس، ما لقاش اون يونيتي موبيل باش تتلقفوا ايكيبي باش تنقذوا. هذاك هو التوانسه. حط صور هذا وزير صحه، فما بالك باي تونسي يصير. دونك تحط الموضوع نتاع رؤيه وموارد مره اخرى. هذا هو اللي ناقص في البلاد هذه. مع الاسف قاعد نشوفوا في لغو، في بالهم يتحدثوا في السياسه. اللي نسمعوا في البلاتوات في بالهم هذاك يتحدثوا في السياسه، كي يتحدث على الاحزاب اللي درا شنو والائتلافات ودرا شنو. لو فون حزب شنو هو حزب؟ اقترح شنو الديسكور نتاعك شو تعمل؟ خلي التوانسه يفرقوا. اليوم التوانسه تحدثني سي سفيان على القائمات، التوانسه
منكرين احنا ونكرين الاحزاب الكل، ويعتبروا كلكم سياسيين وتحبوا على البلايص ودرا شنو، يعني مازال له ديسكور مازال فلو عند التوانسه. دورنا احنا اليوم كسياسيين وكاعلاميين ان نعملوا شويه بيداغوجيا، ان نقريوا العباد شويه، لان الناس عندها الحق، الناس ماهيش مستانسه بالحياه السياسيه، ما تعرفش فايش في الظرف هذا الوجيز. الناس فدت في الحياه السياسيه، ما عرفتش السياسه شنو. لا ما عرفتش الناس. بوليميك بالفرق يعني الناس ما جاش حد فهمها شنو لا تي في لي ريبركسيون، شنو كيفاش الميزانيه كيفاش تتفسر، كيفاش تتفهم، شنو تبويبها. يسمعوا في ناس تتحدث هكاك، تو ممكن يجيو جماعه يتحدثوا يقول لك عمله و 50 دينار نحيو سي كوا. خي لو مارشي لو كوميرس باراليل، لو مارشي باراليل سي اون بارتي انتيغرونت دو ليكونومي، جزء من الاقتصاد الوطني راهو. ما خاطر مش خاطر انه باي با دامبو اللي هو موش، هو جزء من الاقتصاد الوطني. والايكونومي باراليل اللي تحب تقتلها انت ما تنجم تقتلها بسهوله. خلينا نمشيو للفيفو ونرجع. من عام تاع الاتحاد الشعبي الجمهوري كنا نحكيو على جوستومون معضله كبيره موجوده في تونس اللي هي السوق الموازيه وسوق التهريب، وهو يقول ثم امكانيه وانه نهيكلوها ولا ندخلوها ولا نتعاملوا معها. كيفاش تلعب؟ شوف السوق الموازيه هذه تجيب في سلع هذوما يتباعوا على قريعه الطريق، ما يتباعوش بالدرجه من تحت الكبوت. اذا كان انا عندي رغبه حقيقه في مجابهه الموضوع هذايا، وانا انسان جدي رئيس حكومه ولا مسؤول جدي، نبدا نتحوس في الاسواق هذه. معايا قرقابه، تعرف القرقابه اللي يقدوا بها الكياس، معايا قرقابه، ما جو نفي با دو سيزي، ما نهزش ما نحجزش حتى شيء. على عين المكان يقع اتلاف السلع هذه. هذه الاشاره اللي نوجهها مع محمد بوعزيزي صار هكذا، يصير اللي يصير زاد سيدي غاني بوتي يعيشوا من هذاك. شوف هذا بوعزيزي ما صارش على هذا، بوعزيزي صار خاطر غلبول من النظام كامل. اما غاني بوتي هذاك ريتم العباد اللي قاعده اللي وراه الشيء هذا كله، الناس اللي وراه الشيء هذا كله عندها الباكوات نتاع الفلوس. كي تعطيها الاشاره انه السلعه هذه ما عادش تدخل، تعرف شنو باش يعمل السيده؟ باش يمشي يحل معمل نتاع الشيء هذاك، باش يمشي يحل المعمل، والمعمل باش يتحل ابروكسيميتي دو كونسوماتور. وقت اللي انا نجيب في الكيسان والكيسان يقع استهلاكهم في القصرين، نحل انا معمل في القصرين، ما نحلوش في نابل باش يمشي القصرين. لا نتفق معك، كمان لي سوليسيون انا جو تروف كمان نجي يفو دي سوليسيون راديكال، وحتى في القضاء معناها اتلاف المحجوز وفي دي بروسيدور. لا انا تعمل دي بروسي سيتواسيون اكسبسيونيل، لوا اكسبسيونيل. الارهاب عملنا له دي لوا اكسبسيونيل اللي هما الناس تقول ما حقوق الانسان وما الى ذلك. سون دي لوا اكسبسيونيل خاطر الوضع استثنائي. هذا الوضع الاقتصادي، حياه التوانسه، خبزتهم، حياتهم، قرايه اولادهم، صحه اولادهم، ثم نقولوا نعملوا لهم باتينا وندخلوهم في الدوله الاقتصاديه. وزاد ثم جزء من الاقتصاد الموازي اللي ما عملتوش الدوله، عملوه المواطنين في مناطق خاصه الحدوديه. ما عندوش منفعه باش يدخل معاك هو في باتين ده، ما عندوش منفعه توا. كي يحسب حساباته يلقى روحه ما يدخلش معاك في باتين ده. اما انا كي نتلف له السلعه نتاعو اللي هو اشاره للبارون نتاعو اللي قاعد يعطي في السلع، انه السلعه هذيك راهو حتى كانت تشري الديواني وتدخلها خلسه راهو ما عندكش من تبيعها، تو هو وراهو السلعه هذيك دونك ما عادش بتدخل. دونك لا سوليسيون راديكال تريتمون دو شوفال. انا بالنسبه لي الدوله لازم يكون انسان حازم وقت اللي يبدا يكون على راس الدوله. السؤال الاخير الدكتور ما عادش عندنا وقت. بالنسبه للترافيك في قطاع الادويه، يقولوا انه ثم فساد كبير، ومن اهم القطاعات اللي فيها ترافيك هو تونس. وتونس لو بلاد نون سولمون تجيب في الدول من برا، لكن تونس تنتج الادويه. شوف بالنسبه للادويه اللي تنتج في تونس، هي مبدئيا فيها السلامه الكافي. لكن الاشكال اللي موجود بالنسبه للادويه التونسيه، وانا قلت قبل فك الازمه وقت تحدثت عن الادويه قبل في عهد الوزير الاسبق، الموضوع في تونس في صناعه الادويه هي ما عندناش التكافؤ الحيوي بالنسبه للي برودوي. راهو قاعدين ناخذوا في دويات دي زانتيبيوتيك ولا غيره ما نعرفوش افيكاس ولا شطر افيكاس والا افيكاس ولا مش افيكاس بالكل. في الترافيك الترافيك وقت اللي كنت طبيب حكايه على معناها سي بارتو دون الموند. اذا انت تو من كندا اضرب على الانترنت وتلقى دو سياليس ودو فياغرا اكسترا يجيك. هذا سي بارتو دون الموند. الفو يسي دو كونترولي دو لونديغي. اما الوضع اللي عندنا احنا من با ديباسي اوتر ميزور الشيء اللي موجود. بصحيح تمشي ساحه برشلونه تو تمشي تاخذ السياليس والفياغرا في الاكشاك اللي تحت الوحده، لكن سي سا ريست انكدوتيك يعني. يعطيك صحه. مرحبا بك دكتور في كل وقت. احنا لي لونتين نتاعنا مش لونتين هذه بالكا مفتوحه ليك، ونحاولوا حتى في التلفزه والتلفزه الوطنيه نستدعوك باش تعبر على رايك. الى ديمقراطيه الناس الكل تعبر على رايك. مشكور جدا دكتور على حضورك معنا، يعطيك الصحه.
كاب اف ام الكلمة ليك.